صار لي ساعة ابدل واشيك، ها، وحتى ماعين الغداء عفتن عمود التصوير. قلت من نرجع من البروفا يلا اغسلهن، وانا اطلع الباب البيت والدنيا تمطر. خلي وارجع. قل امي ها، انت مطرت، ما اروح للتصوير. الله، والله حلو. لا، طالعه ومنقعه، شلون بيه؟ هم زين. سبحانك يا الهي، خير وبركة ان شاء الله. هسه ربتها هاي شنو؟ انت متوازية الا تحكين. هسه انت مخلصة سوالف، ما عندي سالفة، ما عنده سالفة غير يقعد ويسكت. هسه اذا مات واحد مثلا ما عنده شغل وعمل يقعد ويسكت. هسه الا تحكي شنو هي؟ مطرت برا وخافت تبدل، هي شنو هي يعني؟ سربتها هاي، ها؟ ايه، مطرت برا ورجعت وسويت اعلان على اساس إيه؟ على حسين. يا مسوي اعلان مش مرض ما كذي انت فيك يا الله.